للاسف حنا المغاربه ما كاين غير عرق. لا ولكن عاوتاني كل واحد يحكم على الذات ديالو، يعني راه الصحه انا هذه. هادشي اللي كيبان لي، يعني راه كلشي كيعرق، ما كاين لا عبار لا والو. لا بلاتي حنا غنشوفوا، حنا عطينا ربما الوسيله والطريقه باش الانسان ياخذ القياس ديالو من الماكله. نعم تفضل. الفريزه استاذه الا خلطناه مع اللبن، نعم يعني غير حككناه ما درناش في هادشي ديال الكهرباء، واش غيعطي المفعول ديالو للصحه ولا لا؟ نعم نعم. اذا السؤال ديالك كيتقاسم مع السؤال ديال خديجه. مشكور رشيد من الخميسات. هنا ملي كنتكلموا على شفنا كيفاش يشريو الفريز وهذا وهذا وهذا، شفنا حتى الكميه، شفنا حتى الحجم. حنا عطيناه بدايه قلنا ان الفاكهه قد ما كانت صغيره قد ما كتحتوي على بزاف ديال الفيتامينات، ولكن هنا ملي كنشوفوا الحجم ديالها هو كبير او لا شي حاجه هي كتلفت للنظر في كثير من الفواكه وفي كثير من الخضروات. هنا بالنسبه للفريز الحجم واش هو تيلعب دور كبير في هذه المساله هذه، وحاجه طبيعيه. في الوقت اللي كتكون هنا يصعب الانسان انه يقول لك ودي بان السبب ديالها هو دوك الاملاح المعدنيه. نعم. ولا داك الدوباج بالاملاح المعدنيه. نعم. ممكن انك تكون في واحد الارض طبيعيه. نعم. وارض بيولوجيه وكتعطيك دي فريز اللي تقدر كما كيقولوا تهزهم وتعبرها تلقى قد الحجم ديال مثلا شي ليمونه ولا شحال. هنا كيصعب نوعيه التربه كل ما كانت. نعم. كل ما كانت التربه غنيه خصبه، يعني انها خصبه وارتاحت شويه، راه ممكن تلقى الحجم ديال الفريزه كبير وكبير جدا. نعم. فلهذا يصعب تقول له ودي هاد الفريزه اللي لقيت دابا راه السبب ديالها هو داك الدوباج اللي دار بلي زونغري، او لا هاد الفريزه جات من شي تريتمون معين. ما يمكن نحكموا هذا الحكم هذا حتى كتكون عندك ديك الفريزه ما بين يديك ودير لها التحليلات وتبان لك بانها خاويه. انا داك ممكن تقول وهذه راه لقات ان دوباج سميتو بلي زونغري اللي كاين فيها. الانسان يجي يحكم هكاك عادي تقول بان كاع الفريز اللي كاين في السوق كله هكا خاسر، هذا يكذب عليك الكذاب، ويستحيل انه شي واحد متخصص يتبرونونسا بهذا الكلام هذا ويقول لك ودي بانه غير صالح. انا خاص دراسات وابحاث. كما كيقول واحد المثل عندنا في العروبيه تيقول لك ودي عايب البحيره تفتاشها. نعم. سير وشوف انت في واحد المنطقه اللي مثلا في لاحيه وخميسات، كاين مثلا عندكم في المنطقه ناس اللي كيزرعوا، نمشي نشوف بعينيا ونعرف بان هذاك الفاكهه لما كتوصل ليا السوق كلها فاكهه يا اما مضوبيه بسميتو بدوك لي زونغري، او لا فاكهه اللي مسكينه الارض اللي كانت فيها ارتاحت واحد السنتين، والان دابا راه مولاها زرع فيها داك الفريز وعطات داك الحجم بداك غير في لوغو، غير في البنه ديالها. الفريز في البنه ديالو كتعرفوا واش فعلا راه سميتو الفريز البنه كتكون عجيبه والريحه ديالو كتكون فيه. الرائحه قلنا راه عندنا معطيات دابا، الرائحه والذوق كافي باش انه يقولوا لي واش هاد الفاكهه جائزه او غير جائزه للاكل. نعم. غنشوفوا امور اخرى إلى سمحتي. مرحبا. ومع كل المستمعين والمستمعات. فقرة صحة نتاج دائما مع شذا الأسرة، وجميلة هدى سناء في الإخراج، ودائما كنتكلموا على فاكهة الفخيز اللي تناخذوا عليها بزاف المعلومات. باقي شي الحل ديما كطمن. خدينا عندنا واحد الأسئلة اللي فعلا داخلة في الصلب ديال الموضوع ديالنا، ولكن توتالا توقفتي عند واحد المكون وبغيتي كنظن نتكلم عليه، لونطوسيانين. هي هذيك شنو هي هذه المادة وفين كتكون ولا ايش كتصلح؟ مضاد الأكسدة. لما كنشوفوا اللونطوسيانين كاين في واحد الماده غذائيه كنقول الحمد لله هذه الا كلاوها المغاربه غادي يستافدوا منها واحد الاستفاده عجيبه جدا، وخاصه الناس مساكن اللي كيعانيوا من المشكل ديال السرطان. الفريز فيه هذا سميتو فيه الفيتامين سي وفيه لي زونطوسيانين وفيه لاسيد لاغيك. تصور دابا كان اطباء. نعم. دوك لي زونكولوج في فرنسا الان كيعطيو هاد لاسيد لاغيك اللي كاين في الفراوله اللي كاين في الفريز. نعم. واللي كاين كذلك في الفرomboise. نعم. دابا ولاو كيعطيوه الناس اللي عندهم سرطان القولون، كيقول لك ودي بان النتائج اللي كتجي من بعد ما كياكل الانسان هاد الاشياء اللي كتكون غنيه بهاد ثلاثه المواد هادو كون على اليقين بان لي فروي روج جينيرالمون تتكون فيهم. اييه لي فروي روج كاين فيهم، ولكن خاصه في الوقيته اللي كنتبع بان لاسيد لاغيك كاين وسميتو لونطوسيانين كاين ولا فيتامين سي كاينه، كتقول داك السيد كل. نعم. هادو كاينين كذلك في سميتو كان في الباربه. نعم. ان شاء الله غادي نخصوا لها حلقه. نعم. عجيبه جدا هذيك الماده. المهم غادي نوصلوا ليها ان شاء الله من بعد في حلقات مقبله. وبالتالي هادو الثلاثه المكونات كتخلي جميع لي راديكو ليبر او الجذعات الحره اللي كاينه في الثانيه. نعم. كتعطينا
لواحد التصفيه وتنقيه لهذوك الجذعات الحره. نعم، اذا غناخذوا دائما مكالمات على الارقام ديالنا 0522 36 10 36 او 0522 36 0536 من مدينه الرباط. غناخذوا خديجه. صباح النور خديجه. صباح النور حبيبه. اهلا وسهلا. كي دايره اختي جميله اختي هدى؟ الله يحفظكم. كل شيء الله بخير. يحفظكم شكرا لك. ويجزيكم بخير اختي. مرحبا تفضلي. بغيت نهضر عافاك مع الدكتور حسين الله يجزيه بخير. اهلا وسهلا. تفضلي بسؤالك. شكرا دكتور الله يجزيك بخير. دكتور عندي ترسبات المناعه في الكيلي وعندي ارتفاع الضغط، وبغيت نعرف الله يجزيك بخير كيفاش نتخلص من هذه المناعه من الكيلي. بغيت نعرف المقدار ديال مضادات الاكسده اللي غناكل في اليوم. الله يجزيك بخير يا دكتور. نعم ارتباطها بالفاكهه ديال الفخيز. عافاك. الفاكهه ديال الفخيز. نعم. غير بغيت نسولك خديجه هاد مضادات الاكسده واش الطبيب قال لك خصك تاكل شي مواد اللي فيها؟ لا انا استفتي من الدكاتره ديال التغذيه. دونك بحثتي الاخصائيين في التغذيه. دونك بحثتي ولقيتي ان مضادات الاكسده كتعاون يعني الحاله ديالك. مشكله عرفتها مؤخرا انا كنت دايره خطا، كنت مبعده من اللحوم ومبعده من كامل داكشي تيقوي المناعه، كنت مبعده منه ما كنتش عارفه. دابا بغيتي تنظميها الغدا ديالك. نعم واضح. كنظن سؤال بغيتي تنظميها التغذيه ديالك اللي بغيتي تنظميها. بغيت نتخلص من هذه الترسبات المناعه اللي عندي في الكلوه وعندي ارتفاع الضغط حتى هو. شكرا لك خديجه. واضح سؤالك. شكرا لك. قول يجاوبني الله يجزيك بخير. مرحبا. يجوز معايا في الجواب. خليك معنا ان شاء الله. غنجاوبوا فاش غنوصلوا للسؤال ديالك، وغناخذوا دائما مكالمات اخرى على 0522 36 10 36 او 0522 36 0536. أميمة من الدار البيضاء. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاله خديجة باردون. لاله معك جميلة وهدى. مرحبا. لاله جميلة ولاله هدى، وشكرا بزاف على هذا البرنامج كنستافدوا منه بزاف وشكرا بزاف. وبغيت نهضر مع الدكتور حسين هو يلا يخليه لينا اللي كيعطينا نصائح مهمة. عندي 3 الأسئلة اللي كان ممكن. عندي بالنسبة للسؤال الأول هو عندي 2 الوليدات يعني ما تندخلوش الفريز على وديتهم، يعني غير كياكلوا تجيهم لا دياغي وعندي البنيته كتبدا تحب وتيظهروا لها حبيبات صغار. وبالنسبه هو بلاتي أميمة نسولك على الوليدات ديالك، بما ان البنيته كتحك والوليد كتجي لا دياغي، واش ما شتيش طبيب ما شتيش اخصائي بالحساسيه اشنو قال لك؟ لا هو ما يعني غير ملي تياكلوا الفريز الصراحه ما عمري ما ديتهم على هذا الحساسيه. هما تياكلوا كل شيء الفواكه الا الفريز هو اللي تيدير لهم هذا المشكل هذا. نعم. وبالنسبه للام ديالي ديجا مدوزه على الحساسيه، ومني كتاكل الفريز كتبدا تحك، يعني هو ما كيوافقهاش. لا ولكن واش قال لها عندك حساسيه من الفاكهه ديال الفريز ولا غير ما كيوافقهاش؟ لا غير ما كيوافقهاش، هي عندها حساسيه ديال الجلد. يعني ما كتاكلش البنان، ما تاكلش مطيشه، ما تاكلش يعني بزاف الحوايج اللي منعها عليهم الطبيب. نعم. والفريز حتى هو من ضمنهم يعني. نعم. والسؤال الاخير هو بغيت غير نسولك الا زعما الفريز واخا ناكلوه على الجوع واش ما يدير لنا والو، يعني بحال انايا ومول الدار. نعم. يعني واخا ناكلوه على الجوع ولا ممكن حتى ناكلوه عاد ناكلوه من مور الماكله. واضحين الاسئله ديالك أميمة من الدار البيضاء، مشكور عليها. مازال كنتلقاو المكالمات ديالكم واسئلتكم على 05 22 36 10 36 او 36 05 36. غادي ناخذوا مكالمتنا من مراكش ولكن للاسف انقطعت. نعيمه من مراكش الى عندها الحد تعاود تواصل معنا ان شاء الله باش نجاوبوا على السؤال ديالها. مازال كنشوفوا في الكميه والكيفيه ديال الاكل ديالنا الفاكهه ديال الفريز، شفنا ان غنيه بماده اللي مضاده للاكسده، واللي قلتي ان مزيانه للانسان ياخذ هالذات ديالو باش هكا كيحصنها، وكذلك كنخليو الذات فريمون صحيحه، يعني ما تعانيش من شي حوايج او العراقيل اللي هي جايه من الغذاء ديالنا ولا الماكله ديالنا. كاين حوايج اخرين اللي فعلا خاصنا نثبتوا بالفاكهه ديال الفريز، وفعلا ان نستغلوها ملي تكون الموسم ديالها. بما اننا دائما في هذا الموسم العظيم، الموسم ديال التواجد ديال الفريز معنا، نسول قبل كاين الفريز وكاين فرامبواز، هما نفس العائله سابقا ولكن نفس غير المكونات كتختلف. عاوتاني هذاك الشيء علاش كنخليو كل ماده نعطيو لها الوقت ديالها ونعطيو لها حيت كاينين في نفس الوقت هادشي علاش اكزاكتومون. ممكن تكون مثلا في المحطه الثانيه نهضروا على الفرومبواز. اذا قلنا بانه المساله بعد ما تكلمنا على السرطان غنتكلموا على المساله الثالثه الا وهي المشكل ديال ارتفاع ضغط الدم.
ففي الوقيته ما بين الاشياء الغداء اللي تقدر تقدمه كهديه للمستمعين الكرام، قلنا بان الفريز فيه المغنيسيوم نعم وفيه لو بوتاسيوم، وذاك الغداء العشوائي ديالنا اللي كيكون كيتمثل في واحد 6 ولا 7 الوجبات في اليوم، واللي كترتب عليها مشاكل متعدده، اولها الكم الغير عادي ديال الاحماض العضويه. وهذه الاحماض العضويه بمجرد ما كتكون هي كترسب وكترسب معها اشياء اخرى مثلا على الدوره الدمويه، فبمجرد ما كترسب ممكن تقدر دير لي طبقات حتى واحد النهار كيعطينا ضيق ديال الشرايين، ضيق ديال الاورده، ضيق ديال الاوعيه الدمويه، ضيق، وبالتالي كتظهر لنا المشكل ديال ما يسمى بمشاكل ديال القلب والشرايين. فهذا كله راجع اساسا الى العشوائيه ونمط العيش الغير المنظم في الحياه اليوميه يعني الغدائي. في الوقيته اللي كتكون عندي هذه الامور انا كنعيشها، شنو كتسنى؟ كون على اليقين بان النتائج ستكون عكسيه على الذات ديالك. وكما كيكون عندي الاحماض سليمه صح، لما كتكون عندي احماض كثيره كتكون هي السبب في ترسبات كثيره، وهذه الترسبات اللي كيكون ما بينها مثلا ضيق هذه الشرايين والاورده اللي تقدر تعطينا بعد ذلك واحد المجموعه ديال الاضطرابات خاصه ارتفاع ضغط الدم. لكن لما كتاخذ مثلا بحال الفاكهه بحال هذه شنو كدير؟ كتنوتراليزي هذوك لي زاسيد، ولما كيتنوتراليزاو لي زاسيد الامكانيه ديال الترسبات ما كتكونش، وبالتالي الجريان ديال الدم كيكون عندي مزيان. وباش كينتهي هو ان ذوك التوعكات ديال ارتفاع ضغط الدم كتحس بان كاين هناك فيه واحد التحسن شيئا فشيئا. علاش؟ لان الفريز فيه المغنيسيوم وكنعرفوا ان هذه الماده كترخي شويه، وفيه البوتاسيوم، وهاد المواد كيلعبوا دور ديال انهم ينوتراليزيو هذوك الاحماض العضويه اللي كتقدر تكون عندي في الذات ديالي، واللي ممكن بعد ذلك تشكل لي سميتو خطر على الصحه ديالي. فعلى هذا الشيء علاش كنقول للانسان الوقايه خير من العلاج. دونك الناس اللي معرضين للضغط انه يرتفع لهم الى كثروا او لا كلاو بكميه اللي هي يعني معقوله هاد الفاكهه هذه، ممكن انهم بحال كيحميو كيف ما ذكرنا توتالور انه هو كيعمل كوقايه من امراض سرطانيه. دونك سي لا ميم شوز. ولما كيكون عندي تنقيه ديال الدوره الدمويه بهذا الشكل هذا، نعم، اشنو كنتسنى الشمس تجي عندي، ولما كتجيني الشمس كتعطيني لي زو في بي، واحد النوع من الاشعه اللي كتخرج ليا من الشمس. هادوك لي زو في بي لما كتكون الكبده كتشتغل وكتعطيني الكوليسترول اوليو باش يترسب، هذيك الاملاح المعدنيه ديال الفريز ما خلاتش الكوليسترول يترسب، وبالتالي لما ما غيترسبش ما عمري غنكون كنعاني من المشكل ديال الكوليسترول. ها رقم واحد، هذا الكوليسترول كنقولوا الدار، يعني اللي ما الدار. دونك ما عمره ما غيترسب، وبالتالي جاتني لو في بي. شوف المعجزه فين غتكون هنا. هو الدوره الدمويه عندي مزيانه، ما خلاتهاش الفريز باش ان دوك الاحماض الامينيه ترسب ليا الكوليسترول الضار ولا هذا يترسب ليا على الجدار. الا ما ترسب لياش وجات الشميشه، اشنو كيطرا؟ تحويل ديال الكوليسترول الى 25 هيدروكسي فيتامين دي. وهذاك ال 25 هيدروكسي فيتامين دي كيرجع للكبده وكيتحول وكيعطيني 25 هيدروكسي فيتامين دي اللي مازال ما ولاش حي، وكيمشي للكلاوي وكيولي لي فيتامين دي اللي كيعطيني تحريك ما يزيد على 20 من نوع ديال الجينات في الجسم ديالي، ومنهم المناعه اللي تكلمت عليها السيده قبل قليل. علاش المناعه عندي ضعيفه؟ ها انت الا درتي غير كليتي الفريز ونقيتي الدوره الدمويه ديالك والكبده ديالك كانت كتخرج الفريز وتعرضتي للشميشه، ممكن اترافير هاد المسائل هادو كترفعي من المستوى ديال الانتاج ديال لا فيتامين دي اللي هي بوحدها غتعاونك على الرفع ديال المستوى ديال المناعه. نعم، المناعة. جميل هذا الشيء كامل. سيرتو ان الانسان ملي يعاني او يحس اي وعكه صحيه دائما يشوف التخصص الصحيح ويشوف الطبيب ديالو ودائما ياخذ العلاجات الدوائيه، بالاضافه دائما الاطباء دائما كيقولنا نظموا التغذيه ديالكم، وزنوا التغذيه ديالكم. دائما كنشوفوا مع اخصائيين في التغذيه ان خاص دائما التغذيه ديالنا تكون متوازنه باش تعطي الاكل ديالها، بالاضافه للتكمله الدوائيه. هنا اللي كنصحوا به دائما الناس اللي كيتواصلوا معنا او لا حتى اللي كيطرحوا الاسئله ديالهم، كنسولهم دائما على العلاجات اللي خاصهم ياخذوها وخاصهم يستمروا فيها وخاصهم يتشاوروا مع اطبائهم، وكذلك تكمله غذائيه فقط اننا نعرفوا راسنا اشنو تناخذ واشنو تناكلوا. جميل. فانا كنقول لك لاله جميله. نعم. والله وهنا هناك تحيه كبيره للاطباء اللي عندنا في مدينه القنيطره وحتى المغرب. لا اللي كيتعامل انا كنهضر على الناس اللي كنتعامل معاهم بالمباشر. نعم. تصور ها هو الطبيب
حط الوصفه سميتو، دار التحليل ديالو، دار المسائل ديالو، عطى الدواء. نعم. شنو كيقول لها؟ شوفي مع سميتو دكتور متخصص في التغذيه، لان كان هناك تكامل. لما كيجي والله العظيم دابا الان كيصيفطوهم من سميتو المستشفى الادريسي الى غايه هذا باش انه يجيو عندنا ونتعاملوا. يعني ما تقادش التغذيه راه الدواء ما غيعطيش المفعول ديالو. الدواء المفعول ديالو الايجابي مع التغذيه السليمه الممتاز. هذا هو كيلخبط الماكله ديالو وتيقول لك ما قداش فيها، ما يمكنش ما يقدرش فيك الدواء، ما يستحيل. هذا انا كيبان لي بانه هناك طرهات الى قال الانسان بانه في ظل العشوائيه كيتسنى بانه يكون هناك علاج. سيدي نظم الحياه سميتو المنظومه الحياه ديالك، نظم التغذيه ديالك وشوف ديك الساعه الدواء واش ما يكونش المفعول ديالو سريع وسريع جدا. راه هادشي علاش كنقولوا دكتور محمد حسين على المساله ديال الادويه، كنقولوا راه كاين ادويه بحال مثلا ملي كتخدم مع مواد غذائيه ربما كيكون الامتصاص ديالها غير سليم، وهذا علاش كينصحوهم انهم فعلا يوازنوا التغذيه ديالهم. سيرتو خاصين بعض الامراض، ولكن التغذيه راه شي حاجه اللي هي مهمه، خاصنا نوازنوا، ولكن خاصنا نعرفوا اشنو عندنا من خلال الاطباء، من خلال فحوصات طبيه اللي خاصها يعملها الانسان على الذات ديالو، ماشي فقط ياخذ معلومه هكاك ويطبقها، خاص فعلا يعرف شنو كتحمل الذات ديالو. غنشوفوا امور اخرى الا سمحتي، مازال عندنا الوقت باش ان نرجعوا ونشوفوا الفاكهه ديال الفراوله شنو مازال كتعطي للذات ديالنا. خليكم معنا ما تمشيو فين. عندنا اسئله اكيد غنجاوبوا عليها دائما كتعلق بالفاكهه ديال الفخيز اللي خدينا اليوم بزاف د المعلومات عليها من عندك بروفيسور محمد أحسين، ولكن كنظن الوقت اللي بقى لنا يكفينا فقط اننا نجاوبوا على الاسئله اللي غنبداوها من سؤال ديال خديجه. قبل ما نبداو الاسئله، كاين شي سؤال عرفتي قبيله انا نسولك على التجميد ديال الفخيز، لقينا اسئله على البث المباشر. هنا بزاف الناس اللي كيقول لك واش نجمدوها، لا شفنا معك في المربى الحال ديالها، هنا في الحاله ديال التجميد ديال هو سي فغي ملي كتجمد الفخيز وكتعصروا مع الحليب غير، ولكن غير واحد لا بيريود اللي هي قليله كيجي خاسر واحد شويه، كيجي تا زوين. ولكن هنا في القيمه الغذائيه ماشي الجماليه ديالو، هنا في القيمه الغذائيه واش الا جمدناه باش انا نحتفظوا به. كاين الناس اللي غيبغيو يحتفظوا به حتى رمضان، واخا ولينا كنشوفوا الفخيز كاين في الاسواق الحمد لله، يعني حتى الوقيته د رمضان غيكون ان شاء الله. مي التجميد ديالو واش خاصنا نديروا ليه وقت بوحديته او لا نقدروا نختصروا في الاجابه؟ هو التجميد ديالو نعم من الاحسن نخليو ليه الوقت ديالو باش نعطوه الطريقه ديال التجميد ديالو والتحضير ديالو باش انها تكون حتى الفوائد القيمه الغذائيه ما تمشي ليش. نعم غير هنا طرحنا السؤال بحيث طرحنا في البدايه، وباش المستمعين اللي كيتابعونا من خلال البث المباشر عرفوا بلي كنقراو الاسئله ديالكم وكنشوفوا حتى التعليقات ديالكم، مشكورين عليها بزاف. نمشيو اول حاجه يفكروا فيها ياكلوه محدود دابا الان موجود، يستافدوا من القيمه الغذائيه ديالو. حنا غنزيدوا يعني حلقه اخرى ان شاء الله باش نتكلموا على الطريقه، لان مازال ما كملناش فيها، عرفتي شحال فيه مازال الفوائد. دونك غادي تمشي معنا ونجاوبوا سريعا ياك. مرحبا دكتور محمد أحسين. خديجه من الدار البيضاء اللي كتقول ان واش او لا ابراهيم من ايت ملول كان السؤال الاول اللي كيقول ان الفخيز كيكثر فيه كيصوبوا على شكل سلطات ديال الفاكهه، دونك واش هذه الطريقه سليمه او لا؟ وكياكلوا بكثره كيكثر فيه، يعني كياكلوا بواحد الطريقه اللي كثيره بزاف، كيخلطوا مع البعويد مع التفاح. لا هذا الحلقات ديالنا كلها مبنيه على السلطه ديال الفواكه والعصير ديال الخضروات. سلطه ديال الفواكه بمعنى يكون هناك مزيج خليط ديال مجموعه ديال الفواكه، فلا بأس، ما كاينش مشكل. واخا نديروا بعض المرات السلطه بالليمون، عاده كنعرفوا الفخيز فيه فيتامين سي بزاف والليمون احتوى فيه فيتامين سي. انا النصيحه ديالي هو ان الليمون والحامض والفلفله ديك الحاره السودانيه تمشي مع الخضروات. الفواكه الوحيده اللي كان ممكن تمشي مع العصير ديال الخضروات، او لا مثلا الناس اللي عنده مثلا حساسيه للليمون ولا الحامض او هذا الضرو في المعده ديالو، من الاحسن يحيدهم ويدير في بلاصتهم هذا التفاح. هذا التفاح والبرتقال والحامض سميتو هادو كلهم كيمشيو مع الخضروات، والباقيات الصالحات ممكن انك تصوبي منها سلطه تخلطي بها سلطه، ما كاين مشكل. واضح. نمشيو لسؤال ثاني جميل سولنا على، وهذا سؤال بزاف الناس كيسولوه صراحه، الديسير واش ورا الماكله مباشره او لا خصو يخصص ليه وقته بوحده؟ وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشاءون. القرآن جاب التراتبية، الأحاديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم كذلك جات بالتراتبيه. عندنا في الطبيعة ديال الأكل ديالنا شحال هذه كنا كنقولوا سميتو الدستور ديالنا هو القرآن. لما شفنا هذه التراتبية اللي جات في القرآن تبين بأنها عجيبة جدا في لي فيرمونطاسيون، وهاد لي زونتي اوكسيدون اللي تكلمنا عليها والأملاح المعدنية اللي تكلمنا عليها كدوز من بعد 17 دقيقة في الفواكه. هذا هو علاش كنقول للناس بغيتوا تاكلوا الفاكهه
بداو بها هي الاولى بداو بها هي الاولى لان الافاده عجيبه وعجيبه هذا، ومن بعد 17 دقيقه جميع المكونات ديالها راه عندك داخل الدوره الدمويه. نتسناو شحال تقريبا نتسناو مورا الغداء عندنا كل فاكهه؟ لا هذه صعب نجاوبك، لان كل واحد الميتابوليزم عنده كيفاش داير. كاين اللي كيسالي الميتابوليزم في 3 سوايع، كاين اللي كيسالي له في 4 سوايع، كاين اللي كيسالي هذيك القضيه ديال نتسنى 2 سوايع ولا 3. انا كتبان لي ما شاداش مزيان. نبدا ما حد الكرش خاويه ونعطيها الفواكه، وبالتالي غتستافد وهي غتكبر لي الميتابوليزم. نخليو ساعتين من الفاكهه حتى الغدا. كاين الناس اللي كياخذوا دابا الفاكهه الغدا قبل انا غير 17 دقيقه كافيه، اما الا درتي كبر اكثر فهو مفيد. نعم. وكاينين الناس اللي ابراهيم كيقول مثلا تياكلوا مع 5 د العشيه، الا كان متاكد انه غياكل غير الفاكهه وما غياكلش حاجه اخرى. انا بحال شي واحد اللي كيكون كيشتغل وكيدير الحركات وخدام عنده ديك 2.5 ساعات 3 سوايع صافي يعني تم العمليه ديال تحليل هذوك العناصر الغذائيه كانت. اما شي واحد اللي ما كيديرش الرياضه وجالس في البيرو ديالو داك الشيء اصعب تقول له بانك انت غتاكل من بعد 3 سوايع لا تاكل من بعد 4 سوايع. فلهذا كل ما سبقت كل ما احسن. نعم. المساله الثانيه نمشيو عند خديجه من المحمديه. الفريز كتعمل الفريز اللبن والتمر بعد ما كطحن عاود بالبرتقال، شنو نقدروا نصحوا هنايا؟ هو اللبن هذا هو العصير ديالها، غير اللبن ما يكونش حامض. نعم. ودير هذا الخليط هذا ممتاز عجيب جدا. نعم. هذه زمان اللي عطى لي هذه الفتوى هذه فهي ممتازه جدا. هذه الوصفه يعني مش نعم. رشيد من الخميسات اسمح لي، هنا كنا جاوبناه على الفريز والحجم ديال الفريز. فعلا كنا جاوبنا على السؤال ككل. تكلم كذلك على الفريز واللبن وجاوبناه كذلك. نمشيو لسؤال اخر. نعم. خديجه من دار البيضاء. خديجه اللي تتسول على الفريز واش كيطلع لي بلاكيت الصفائح الدمويه. هو ماشي هو اللي كيطلع لي بلاكات، عمر شي فاكهه ما كتطلع لي بلاكات، وعمر شي هذا مواد غذائيه ما كتطلع لي بلاكات. نعم. شنو كنعطيو للذات ديالنا؟ كنعطيوها بحال دوك لي بريك. نعم. بحال سميتو، وكنعطيوها المكونات ديال الاسمنت، وكنعطيوها الوسائل وهي كتبدا تبني. المكونات اللي كاينه في الفاكهه او في الخضروات، في الفواكه والخضروات هي اللي كتعطي الذات. لان رحنا على شكل مجموعه ديال الشركات، وكل شركه محتاجه المواد الاوليه، وهذيك المواد الاوليه كنجيبوها المواد الغذائيه. دونك الفريز تخليه في النظام الغذائي ديالها، تخليه تاخذه مع الفواكه ومع الخضروات، مع العصير ديال الخضروات. هذا غيعطي سميتو جميع الاحتياجات ديال الجسم باش انه يقوم بالعمل ديالو وينتج الكريات الحمراء، ينتج الكريات البيضاء، وينتج لي بلاكيت كذلك. وسميتو والانتاج ديال هذه الامور هذه كتكون مع 4 الصباح. فكل ما نعس الانسان بكري كل ما عطى الامكانيه لهذيك الشركات ديال انتاج هذه المواد هذه تكون ممتازه. نعم. نمشيو لسؤال اخر هذه المره ديال خديجه اللي تكلمت على الوليدات ديالها اللي هي على وديتهم ما كتدخلش الفريز كاع للدار تقريبا. تكلمت انه وحده كيعمل لها الاسهال وحده كيعمل لها حكه. سولتها واش زارت الطبيبه ولا لا باش تعرف هذه المساله ديال الحكه واش حساسيه غذائيه ولا لا. باقي ما دارتش، وهي ضروريه. نعم ضروريه ان تكون عندها داك لي تيست اللي غيبينوا لها واش ولدها فعلا عنده حساسيه للفريز ولا ما عندوش. وهذه قال لك اذا عرف السبب بطل العجب. فالطبيب كيعطيك التشخيص، ولما كيعطيك التشخيص كيسهل على الطبيب الاخر انه يعطي الوصفه، وكيسهل كذلك على ديال التغذيه انه يعطي الغذاء المناسب باش يرفع من المستوى ديال المناعه ديالو. نعم. تكلمت الام ديالها ما كيوفقاش الفريز، تكلمت على ان ممنوع عليها مجموعه من المواد، ولكن الفريز ما ممنوعش، يعني ممنوعش عليها 100%. ملي كتاخذو يعني كيألمها. واش فقط تبعد عليه ولا لا؟ الا كان كيألمها نعم ما كيوافقهاش مؤقتا تحيدو وتعطي ترجع سميتو العمليه ديال التنقيه، وترجع العمليه ديال التغذيه المناسبه، وتبدل المود في ديال الحياه ديالها. ولما الجسم ديالها يرجع الحياه الطبيعيه ديالو كون على اليقين انه غادي يرجع كذلك حتى الاكل والهضم ديالو. وتجرب وتلقى راسها بانك يرجع الاكل دائما السبب من العلاجات الطبيه والاخصائيين كذلك. الفريز واش ناكلوه على الجوع؟ والفواكه كلها كتكال على الجوع. نعم. كيف ما كان النوع ديال الفواكه غير تكون طايبه، غير تكون طايبه وما تكونش عندها ديك الحموضه. الا كانت الحموضه بمعنى انها مازال ما خداش الحق ديالها في البناء، غير تنتهي البناء ديالها وتولي الرائحه ديال الفريز في الفريز تاكله، واخا تبدا به هو الاول ماشي مشكل. هادو الشروط الاساسيه. هو المساله تكون نقيه. واضح. بقى لنا السؤال جاوبنا على اميمه. بقى لنا سؤال ديال خديجه من الرباط اللي كتقول ان عندها ترسبات المناعه في الكلي وعندها ارتفاع ديال ضغط الدم. بغات تعرف هي صراحه وسولتنا على مضادات الاكسده واش تدخل يعني الاغذيه اللي فيها مضادات الاكسده في النظام الغذائي ديالها وحتى الفخاز. جوج ديال الحوايج.
المضادات الاكسده والاملاح المعدنيه، هادو ما كيخليوش هادوك سميتو لي زاسيد يكونوا كثار، وبالتالي فين ما كيكونوا عندي لي زاسيد كثار لا كونسيكونس هو انه الترسبات كتكون هي. بعد التحليلات الطبيه لقات بان عندها ترسبات في الكلاوي ديالو، واحد اخر كيكون عنده ترسبات في القلب ديالو، واحد كيكون عنده ترسبات في الكبد ديالو، كل واحد كنختلفوا حنا من كل شخص لاخر. فلما كتسمع مساله ديال الترسبات شكون اللي كان السبب؟ السبب هو ديك الاحماض العضويه اللي كاينه عندي بواحد الكثره وكثره كبيره. شنو سميتو شنو هو السبب باش انني او الحل باش انني نقص منها؟ وهو نستعمل ما يسمى بالاملاح المعديه والمضادات الاكسده، وكذلك الاشياء اللي كتعطيني ذاك لو دريناج اللي كتخلي السموم كلها تخرج. تعاون بهم الا عندها يعني اي ادويه خرجوا منها الطبيب ديالها، فغادي تدخل هذا الشيء في الغذاء ديالها وغادي يكون يعني واحد التكامل. البرامج الغذائيه مع التكميله الطبيه كيشخصوا بحال واحد جوج ديال واحد كما كيقولوا بحال واحد الراجل والمراه مفاهمين. راه الا كانوا هاد الجوج مفاهمين كل على اليقين بان الجسم غادي يتفاعل دائما. نعم. غير رجعوا لواحد النقطه كنا درجناها شحال على المساله ديال الخل، وتكلمنا على واحد الحديث، فكثير من الناس والمتابعين اللي قال لك واش صح فاش تكلمنا قلنا بيت شنو ديال البيت الذي ليس فيه خل يعني اهله جوع، هي كانت على التمر، وكاين كذلك اللي ما فيش خل اهله فقار. يعني غير باش نتاكدوا من المعلومه، اكيد غنعاودوا ندرجوها باش اننا نكونوا معكم دائما في نفس النقطه ياك استاذ. مرحبا. اكيد وغنشوفوا هذه الامور كلها. مازال غنشوفوا الفوائد ديال الفاكهه ديال الفخيز، غنشوفوا تكمله رفقتك الاسبوع الماجي.